اهلا البنات، السلام عليكم. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ نتمنى لكم تكونوا بخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. متحمسة ليه بزاف بزاف. المهم تفرجت فيه شحال من مرة، عجبني اللقطات ديالو. هذا النهار داز زوين بلا قياس، ضحكنا فيه، نشطنا فيه، واخا كنت مضغوطه، تضغطت بزاف، ولكن ماشي مشكل. une fois تنسالي صافي تنرتاح، الحمد لله كلشي داز بخير وعلى خير. ايوا صافي، هاد النهار فقت الصباح، وصلت ولدي المدرسة وجيت دوش. كنت ما درتش الشكوك، بالحق كنت بغا نقول لكم درت الشكوك، مع انا فيما تندوش ولا تنغسل شعري ضروري تندير الشكوك البنات. هاد النهار ما درتوش حقاش كما قلت لكم كنت مضغوطه بالوقت ومضغوطه بزاف ديال الحاجات ملي ما صورتهمش بطبيعة الحال. ايوا صافي، جيت صايبت شعري ولبست حويجاتي وقديت، درت écran solaire ودرت قديت حجباني، شوية ديال الماسكارا وواحد ال gloss خفيف. صافي البنات، ما ندير لا foundation لا والو، حقاش البشرة ديالي مدمر على الاخر، خلوها مالها. المهم كرفصه البشرة ديالها، نتوما غتشوفوها دابا مع الظل وهذا فتيبان في الشمس يبان كلشي. ها نتوما غتشوفوها معايا. انا تنصور لكم البشرة ديالي في جميع حالاتها، ما عنديش هذاك ال plan ديال نتعقد منها ولا هذا، لا. تينوض ليا الحبوب عادي كاي بشره البنات، عادي normal. ها نتوما شوفوا الحبوب اللي نايض، هذا غير ديال stress البنات، ديال انا فاش نكون مضغوطه ولا شي نكون معصبة ولا هذا تينوض فيه الحبوب. وهاد الايام نايض فيه الحبوب، غنخليه حتى يكرم ونعالجو، ما عنديش مشكل فيه. شحال من مرة نايض وحيد عادي، ولفت. قلت لكم الواعره فاتي هي تليفوني عمر، ما عرفتش واش غنكمل لكم الفيديو ولا لا. ناري سخطت سخطت بزاف والله. يلا صيفطوا لي بان التليفون ديالي عمر، غنشوف فين نمسح شي حاجة قديمة ولا صافي ما غنصورش. المهم هانتوما معايا، الا صورت غنكمل لكم فيديو، ما صورت صافي. ايوا البنات، كما قلت لكم راني خدامه هاد النهار. اليوم كاينه الخطبة وجيت مع السيده، قالت لي يلا معايا عند مول الضيافة وهذا. جيت معها، كنت دايرة معاها بالله غنجي معاها ونقاد معاها الامور. ايوا صافي، هذاك الشيء اللي كان البنات. المهم هذا هو مول الضيافة اللي كاين في قيصرية السعادة اللي قريب لبن عبدون. المهم هذا الدهاز ديال العروسة غتجيبوه غتصيبوه في الضيافة وتقادو. الدهاز البنات جزائري كما قلت لكم، العرس ما عرفتش واش قلت لكم ولا لا. الدهاز جابوها عيت العريس من الجزائر. المهم هانتوما غتشوفوا معايا، راه صورت لكم كلشي. جابوا كلشي حتى الحلوى، التمر، كلشي كلشي مقاد، غادي غير يتحط في الطيافر وصافي. ايوا صافي، جينا حطيناهم في الطيافر وهذا، خلينا السيد تيقادهم غيصيفطهم مع ال livreur، وجينا هنا للدار. نصايب ليها. هذه هي السيدة نيت اللي كنت قاديت ليها قبل في النقيش، واليوم عندها الخطبة، وان شاء الله حسن العرس غتشوفوه معايا، حقاش صافي حدات معايا، عارفه شهر 8 يكون عامر وهذا وش يكونوا بزاف ديال الحاجات، وبزاف ديال البنات الصراحة réserv او على حساب شهر 8. ايوا البنات، الاغلبية القاعات وهذا تي réserv او على قبل لا على تيساع، حقاش شهر 8 يكون كلشي عامر. ايوا صافي، ان شاء الله هي راه في برا، قالت لي فاطمة الزهراء. المهم ثاقت فيا وكلفتني بزاف ديال الحويجات، وان شاء الله غنكون عن حسن ظنها. ثاقت فيا، ما عندها حتى شي واحد في المغرب، خواتاتها كلهم على برا، كلشي على برا عائلتها. ولا عندي يا فاتي وسقيني بالله لا رجعتي يا كاس خالي والناس ما تعلمي وهيكون ديالي واللي يشرب يخليه ولا بال وناس بريمة تحية ولاد عبدون والعمامرة. ويلي يلا سي مزال جيبوا القاعدة. يلا عطينا الرش، عطينا الرش. ولا فاتح، ولا فاتح. يا ويلي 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 الله. أحلى فاتي وفاتي وفاتي من الكبار ومراكش وهي سبعة رجال. كلشي جاي فرحان ياك. عطونا شي صلاة وسلامة وصلاة صليو على النبي. الله كاع فرحانين العروسة ياك. نعاودوها كاملين مجموعين. صلاة على رسول الله. داخلين تحية ناس المرصاوي ولاد عبدون والعمامرة. يلا اخويا زين جاب العلمة وانتم الصف الخير ولد الولد شتاوي وما بتاوي ديال الخير على الوجه المروش على صوت الصيام وبابا شتيناوي فيكم الخريبيات وفيكم العمامرة وفيكم العبدوليات والتلم ما يكاجي ما يكاجي على الصيدو اللي تحب والو على التليفون عليه على مريم سيبطي على message تكتب ليه وعلى مولاي السلطان. تحية للمسها وللمسها وحبابها. ايوا الجاي عالي لا فاتي وفاتي وفاتي وعاود فاتي مقطع بالقطع. ايوا ولا انت وانت ولا انت عليك تجي وقويت اللي ما نقول الحال ما يخرجني عطا لكم بعض ولا حتى الهوى مش لك يا وليدي. السلام يا وليدي. الله الله الله. ايوا. البنات، هنا جات الوقيته ديال الحنه بتقاليد كما قلت لكم الجزائريه، مع كانت الليلة اللي قبل دارت حنة مغربيه، راه صورتها لكم، النقيش ديالنا وهذاك الشيء. المهم هادشي جابوه معاهم ناسها. ايوا خلاتني صراحة نصور، الله يجازيها بالخير. قلت لها نصور، قالت لي خذي راحتك. صورت حتى هي وصورت كلشي الصراحه، غير هو احتراما للناس اللي كانوا المعزومين والمعروضين وهذا، ما بغيتش نحط هذوك اللقطات البنات. اما هي قالت لي ماشي مشكل، خذي راحتك. المهم هنا العادات ديالهم كما قلت لكم صراحة عجبوني انا، حمقوني بزاف، surtout هاد الشميعات هذا. والله ما كرهت انا ندير وحده ونبقى نشطح حداهم، ولكن ما كنت لا لابسه لا والو. الحنة كما قلت لكم جابوها معاهم، انا شفت كلشي، ما حضرت معاها الصراحه. السيدة الله يعمر ليها الدار، ظريفة درويشه، عندها نيشان نيشان. وكما قلت لكم ما كنتش نعرفها ما والو، يلا تعرفت عليها غير في النهار اللي صيفت ليها وصافي، وهي قالت لي غير شفتك ارتاحيت لك. عرفتوا البنات، وصافي ولينا بحال تنتعرفوا 10 سنين ولا ما عرفت شحال، بحال من العائله، بحال فهمتوا واحد العلاقة سبحان الله دغيا تتكون. انا بعدا البنات مع اي واحد دغيا بحال تنعرفوا من شحال. وصافي فاش جابت الدهاز ديالها وراتو لي انا الاولى، والله العظيم انا الاولى شفتو، شفت الذهب اللي جابوا ليها. المهم حتى الذهب راه جابوه معاهم، les gâteaux اللي جابوا معاهم، الحوايج حمقوني بلا قياس، عجبوني والله ما كرهت انا شي لبيسه. عجبوني البنات بزاف بزاف. ايوا صافي شوفوا، تيديروا هاد الشميعات هكا في ايديهم والبنات العزبات. المهم هادشي اللي سمعت، هادشي ما عارفاش البنات بالتدقيق، هادشي اللي سمعت بلا تيديروهم وتيبقاو هكا يديروا حدا العروسة وتيديروا هذيك الحنة تيعجنوها بالحليب، تيقولوا لها العجنه. هادشي اللي سمعت البنات، وما ديوش عليا حقاش كانت الموسيقى وكان بزاف ديال الحوايج، ما عرفتش هذاك الشيء بالضبط اشنا هو. المهم عجبني وقلت نصوروا معاكم تشوفوه. وراه عندي في القناة بزاف، في القناة هنا في اليوتيوب وفي الانستغرام عندي بزاف ديال المتتبعات من الجزائر، وعندي معهم علاقة اللي طيبة من البداية ديال القناة ولحد الساعه. تيدخلوا عندي، تيسولوا فيا، تنسول فيهم. تشرفت بكم وتشرفت بمعرفتكم وتعرفت على ناس من عندكم، الله لا يخطيكم. ومرحبا بكم عندنا، مرحبا بالجميع، والله لا يخطيكم عليا البنات كاملين كاع اللي عندي في القناه. الله لا يخطي عليا بنات بلادي حتى هما اللي دائما داعميني وواقفين معايا ومسانديني وتيشجعوا فيا. شكرا لكم بزاف بزاف، راني تنحسبكم بحال العائله. والله لو كاينين بنات تلاقيت بهم راهم عارفين اشنو كاين، ونتمنى نتلاقى بكم كاملين وحده وحده، وربي شاهد المحبة متبادله، كيف ما تبغيوني حتى انا تنبغيكم وتنموت عليكم. وراه العربون هي فاش نتلاقاو تنجلسوا نتعانقوا بحال شحال. وسعدات اللي عنده الزيتون ومستورها على السيم مستور مرات منها بتخلي بالقلبي وتري ملكي الدري وتربي الكبد عليه وتقرص وتوري وتخلي بالقلبي وتري ملكي الدري فاطمة وتربي الكبد عليه وتخرصي وتوري العزم قيمته والكاس الله. فاطمة فاطمة فوق القعدة فاطمة. وسعدات اللي عنده الزيتون انا لو كيف ضمنته كنطيب وتجيبني وتقولي خذ يا وليدي مستورها وتجي وتقبل تالي يا سيدي ديما هزم جيبه ليا يخوف قاضي عليا. احبس اسميت ام العريس، ام العريس انا نبغيها. هيا جات واللي ما يبغي عيسى انا ما نبغيه، انا ما نبغيها. يلا لا العروس ماشي عند عكوزتك طلعي معاها. دابا شوف، حنا غنينا على العريس، ولكن دابا غنغنيو على العروسة ديالنا وغتعاونونا نتوما المغربيات. عجباني بنتي، سير السافي يا بنتي، والزاوية يا بنتي، لا الزاوية يا بنتي، العينين الكبار يا بنتي، وتزوجتني يا بنتي، وشعر طويل ديال الليل، وسير السافي يا بنتي. والو والو، شكون مالي واللي عنده شي اصل يبان عليه. والو والو، شكون مالي؟ الو والو، شكون مالي؟ والو والو، شكون مالي؟ والو والو، شكون مالي؟ وهنا حرية، وهنا حرية، وهنا حرية. يلا قربوا عندنا، اجيو اجيو، قربوا عندنا فوق، جيب عندنا، زيدوا العبدوليات، زيد الجزائريات، قربوا عندنا، زيد زيد. وغادي نحسبوا واحد. ولا منال السي محمد، ها ايوا. كاس هو كاس الحليب، عبدوليات تداوي القليب، خويا مهدي تداوي القليب. أنتي عين مولاتي ذو القدوات يا لالا، أنا العين مولاتي ذو الباسمة يا لالا، أنا العين مولاتي ذو الباسمة يا لالا، مولاتي يا لالا. مولاتي يا لالا فاطمة، مولاتي. عطونا السبعة العروسين وكل الشاهدين جميعا عطكم. قل للمليحة بالخمار الأسود ماذا فعلت؟ قل للمليحة بالخمار الأسود ماذا فعلت بناسك متعبدين؟ قل. تحية السي والدعم. الحبيب يا فرج يا الحبيب الحبيب يجي البطل صعيب. قولوا لحبيبي يا لج حبيبي واللي فات، قولوا لحبيبي بصح تغلط اللي درتي. شتي بشتي يا التركي عريس الخيل، شتي بشتي شحال هذا تجدبتي شي، درنا كويضة الميدة شرحتي الكويضة، يا درنا قعني مطوفة عرفتي مسمومة. اسمع سيدي اسمع يورينا انا وانت عيب جمعت الناس حاضرين اليوم الجمعة، اليوم الاثنين اليوم الجمعة، اليوم الثلاث اليوم الجمعة، اليوم الاثنين. نطلبوا من الله والنبي والسلطان الله ينصره ويدوم علينا سلامته، والمير كلمته مسموعة، يوم اللي رجلي في السما كيهيمن على اللي في الرقعة. وعباد الله. لاله حليمه، لاله حسنه، اختي نبيله ولقيمه سميده لقيت. بردي وهدي هذا ما نخاف عليه، سي محمد ما تخاف عليه، يا سيدي عيسى ما تخاف عليه، راه راجل ما تخاف عليه، والزوينة ما تخاف عليه، سيدي عيسى ما تخاف عليه، انا نفسها ما تخاف عليه، يا سيدي عيسى ما تخاف عليه، راه هرس هذا لو تخلص سيدي عيسى ويخلص الجزائر تخلص سيد سعد ويخلص بدر سهرة وتخلص make-up artiste تخلص. هادي عليه جات عليه، هادي عليه جات عليه، هادي عليه جات عليه، جات عليه. يا عبد الرحيم، يا سي محمد، يا سيدي المستور، يا سيدي عيسى. واقف على الباب، واقف على بابه. يلا سير، يلا هذه الاخرى وندير الجموع. يلا عاود. يلا هز.